زاهية زاهية شوية زاهية. ربيع اتظلم وانت اللي ظلمته. المفتاح التقى على طاولة زاهي. رح تكمل على العيلة اليوم؟ هيدا هو هيدا الشخص المطلوب. شفتي حدا؟ شفته. ميزتي وجهه؟ عم تغطي على حدا؟ يمكن. مين؟ أقرب الناس إلي. أنا زاهية بتور رح أهجم على هالقضية. أنا الريس وفيق بقبل تحدي. زاهية زاهية هيك قالت زاهية. زاهية زاهية هيك قالت زاهية لمروان نجار، الأربعاء 9:30 المساء على الجديد.